شو هي؟ شو في؟ شو كنت عم تعمل قبل ما تجي لهون؟ ما كنت عم بعمل شيء، شو في؟ هي شو على رقبتك؟ منعقصة أو حساسية أو شي message. كان عم بتقلي خديه بعد ما أنا خلصت منه. خليكي أنت العشيقة السرية وأنا الزوجة الشرعية بالعلن. أنا اللي بيجي بلم حدي آخر كل نهار، ما هيك؟ شو عم تحكي أنت؟ اسمعيني شوي ديانا. كيف تضحك علي؟ لك تفك عليك؟ تفك عليك أنت وياها. تفك عليك يا واطي يا منحط. تاكلي. لك أنا بحبك، أنت حياتي كلها. شو ما عم تطلبي مني عم نفذ، عم نفذ بلا ما أعترض. طلبت مني طلعها برات البيت، طلعتها برات البيت، شو بعد بدك؟ أنا حدك، أنا إلك، أنا معك. من بعد شو؟ من بعد ما